طبعا هذا هو الضيف ديالنا هو الاستاذ والباحث كريم العبد العلوي. غادي نتكلموا اليوم على الحجامه كيف ما سبق وذكرنا، وبطبيعه الحال يمكن لكم انكم تواصلوا مع الاستاذ على 0522 36 10 36 او 0522 36 05 36 على الرقم كذلك 5566 ديال درهم تي تي سي. مرحبا بك استاذ العلوي. السلام عليكم، نهاركم مبارك. السلام ورحمه الله، كيف حالك؟ انا هذا الاسبوع درت الحجامه. اي رايك؟ يلا تشوف لا تخاص يلا ما شفتيش انا لكن مزال الانسان يداوم عليها حيت عجيبه من ناحيه النتائج ديالها. اول ما ممكن نتكلموا به على الحجامه هو انه القنوات الدمويه ما تتبقاش مغلوقه بوشي. وهنا تنحسوا على انه كاين حيويه اخرى. والشيء الثاني هو انه تتجدد الاكسجيناسيون داخل الجسم، وتتجدد كذلك النشاط ديال الخلايا العصبيه من جهه، وتنحسوا بلي زوندورفين تعاودوا يتكبوا في الجسم مره ثانيه. وهنا سي لا ريلاكساسيون. الناس اللي عندهم قله النعاس، اللي عندهم عياءات في الجسم، الناس اللي عندهم ديزاستيني، داك الوهن وداك العياءات مهمه جدا. ثالثا لقينا راسنا ان عن طريق الحجامه مثلا عندنا ناس اللي ولات ياخذوها بواحد الوثيره تصور مثلا ناس عندهم ضعف النظر، ملي تيديروا حجامه النظر تيتحسن لهم. معناه انه النشاط تاع الدوره الدمويه تيكون قوي جدا ومتميز. وهنا كل ما تيحسوا بضعف النظر تيديروا حجامه، وفي مناطق معينه غادي نتكلموا عليها. هنا فين لقينا على انه حجامه نشاط الجسم، نشاط الدوره الدمويه، نشاط القنوات الدمويه، ونشاط المناعه. وهكذا الجسم ديالكم في مناعه متميزه. لذا عليه الصلاه والسلام نصحنا نديروها قبل الحار الشاد، قبل الصيف، اذا فصل الربيع، الفتره ديال مارس افريل ماي. وكذلك نديروها قبل البرد القارس، مثلا تنديروها في شهر 9 10 11، وهكذا مناعه متميزه للجميع. نعم. طيب كاين شي سن معينه مثلا وقتاش ممكن نبداو نديروا الحجامه او لا اي واحد، وكذلك الفرق ما بين الرجل والمراه؟ القناعه الحاليه أنه كل ما الإنسان تيدير الحجامة أنه تجدد المناعة. فقط كل ما الشاب مثلا الشاب الذكر الرجل عنده أقل من 20 سنة ما تنصحوش يديرها. علاش؟ لأنه الجسم ديالو مازال في تجدد ونمو، من غير لا كانت حالة طارئة. والحالة الطارئة حكمها خاص بالنسبة لموضوع الحجامة. ثانيا لقينا النساء اللي عندهم الدورة الدموية مازال كاينة، فتنصحوش يديروها من غير لا كانت حالة خاصة. إذا لاحظنا أنه ربطنا حجامة النساء بالدورة الدموية لأنها مكلفة وجهد وعياء. كذلك في القدرة على تجديد نشاط الجسم لابد خصنا لابد نوقفوا على هذا الأمر. إذا فمرة في الشهر فتكون صعب أن نديروا حجامة من غير لا كانت حالات خاصة. كذلك عند الرجل أنه قل من 20 سنة مثلا منعوا نديروها. فقط إلا رجعنا شوية عند القبلات الأولين البلديات، انه ملي تيخرج الولد من كرش امه ما عندوش دوره دمويه نشيطه، مزنق مزرق في الدم ديالو وفي الجلد ديالو، تيديروا له واحد شرطات خفافين ديال الحجامه وتيمصوا داك الدم، والدم تيرجع في واحد الحيويه خاصه جدا. لانه لقينا راسنا انه هاد التجربات ديال القبلات اللي صراحه خصنا نجلسوا معهم ونستافدوا منهم، لانهم عندهم تجربه كبيره بخلاف الشيء اللي تلقاو في لي سال داكوشمون اخطاء فادحه. فهكذا خصنا انه نتعاملوا مع الموضوع بعلم وتمكن وتجربه وحيويه. نعم. النساء يعني اقل من يعني مادام انه عندهم دوره دمويه، عندهم الدوره الشهريه، اعني انهم يديروهاش افضل. ولكن كنشوفوا حالات يعني كتكون مثلا بعض الامراض معينه كيقول لك ماشي مشكل، يعني حالات استثنائيه كتقدر. واش بصح يعني ممكن؟ كاين القاعده ما خصهمش يديروها. الاستثناء تيجوني النساء عندهم 25 سنه وعندهم شقيقه، او عندهم مثلا عندهم اغني لامبير مثلا، عندهم ذاك الفتق في الظهر في الاخر ديال الظهر او فوق ديال الظهر، هادو حالات خاصه. اذا لذا نقول انه الاصل ما خصهمش يديروها. متى تكون حالات استعجاليه او حالات خاصه، بحال مثلا جاني واحد مع 12 الليل رجله ملويه وتتحرقوا، ندير له حجامه موضعيه في المكان، ولكن ماشي غادي نديرها له كانها اصل.
الاصل تنديروها على الريق في الصباح الباكر بدون اكل. ولكن السيد اللي جاني مع 12 الليل ورجله ملويه الله يحفظ، كاين ناس يقدروا يدخلوا في ان اكسيدون دو روت ولا شي حاجه، او عنده شي مشكل في البيت وطاحت عليه شي حاجه، ممكن نديرها له هنا حسب الحاله، لانه الحاله هنايا تتولي هي اللي تتحكم علينا. واخا يكون حتى فقر الدم، انا حنا الاصل الناس اللي عندهم فقر الدم ما تنديروها لهمش. علاش خصنا نديروها؟ خصنا نشوفوا على انه الجسم غيجدد خلاياه وجد يعطينا عاود نشاط تاع يعطينا دم جديد باش الجسم يعيش حياه صحيحه. الناس اللي عندهم الكبد عيان، التهاب كبدي، او عندهم سرطان كبد، او عندهم كذا، هادو اصلا ما تنديروها لهمش، لانه اللي غادي يجدد لنا القوه تاع الجسم والمناعه والدم احمر باش الجسم عاود ينشط نشاط ما كاينش. اذا فمادام هذه الموانع كاينه فاحنا تنتجنبوها. اذا فالحالة الخاصة لها حكم خاص، اما القاعده هو اللي تكلمنا. نعم. طيب الحالات اللي ممكن نستعملوا فيها الحجامه او الامراض لما تستعمل يعني هذه الحجامه؟ اذا اول شيء لقينا راسنا انه مثلا في ليزيسكيمي متى تكون الناس عندهم غالبا اما هيبرتونسيون او سكري، او الناس عندهم لاسيدوريك في جسمهم بزاف، او كوليسترول، هنا الناس العروق تيتقفلوا، فتلقى الناس عنده شلل نصفي، او عنده مثلا الدماغ ديالو تيتسبلو واحد التقلص، اون اتروفي سيريبرال او سيريبيلوز مثلا. وهنا تلقاو على انه هذا النوع من انغلاق تاع القنوات الدمويه تتسمى اسكيمي، واخا، او دو فوا دي ستينوز مثلا في الحاله ديال الذبحه الصدريه، لانفراكتوس كاردياك مثلا، او لي ترومبوز لي فاريس مثلا، او لي ترومبوز او نيفو تيستيكولا بحال لي فاريكوسيل، او لي ترومبوز في قناه في الجسم. ترومبوز هو تيجي الدم تيتجمع وتيشد القنوات الدمويه. هادو كلهم حجامه هائله متميزه جدا. ثانيا لقينا ناس مثلا اللي عندهم السكري، فتنحاولوا نشتغلوا على القنوات الدمويه. اساسا انه القنوات الدمويه عند السكري ضعيفه، الدم تيتجمع فيها، وهنا تنحسوا على انه ملي تنستعملوا الحجامه الدم تيعاود ياخذ نشاط ديالو، اوكسيجيناسيون جديده، المناعه جديده، نشاط جديد، وهذه كلها تتكون حتى هي مناسبه فاش اعاده تقويه القنوات الدمويه، لانه تجي مناعه جديده. كذلك الناس اللي عندهم ليبرتونسيون لقينا راسنا على انه لا بريسيون او الضغط يكون في القنوات تيكون كبير، فتنحاولوا نشتغلوا بواحد الشكل متميز. ولقينا راسنا على انه من بعد 3 حتى 5 ديال الحجامات بمده ديال بين 30 و 40 يوم كل مره، لقينا ممكن نقادوا ليبرتونسيون، التونسيون طالع عند الانسان بواحد الشكل متميز. وهذه كلها اساسيات من خلال التجربه. تبارك الله حجامات كونا شباب وكونا ناس واختصاصيين واطباء اللي تشتغلوا بها حاليا. لقينا التجربه هذه عطات التميز، وممكن تشتغلوا على دي فريكونس على وتيره معينه من خلال الامراض وننجحوا باذن الله. نعم. طيب غادي نرجعوا باش نكملوا امراض اخرى ربما نتكلموا عليها، اللي تقدر انها تعالج او حتى تخفف يعني من الوطأة ديالها من خلال الحجامه. وكذلك غنرجعوا باش غادي ناخذوا الاسئله ديالكم. يمكن لكم تسولوا طبعا في موضوع ديال الحجامه، اليوم موضوع كبير وشاسع جدا، كنتوا كتسولوا عليه بزاف في مواقع او الموقع ديالنا وصفحتنا على الفيسبوك اسره سورشيد اف ام. يمكن لكم تتصلوا بنا من دابا على 0522 36 10 36 او 0522 36 05 36 ولا عبر الاس ام اس 5566 ولا على صفحتنا دائما على الفيسبوك اسره سورشيد اف ام. موضوعنا اليوم موضوع الحجامه. معنا اول متصل هو سي عبد القادر من مدينه الدار البيضاء. سي عبد القادر السلام عليكم. لا أمينة، مرحبا بك سيدي. كيف داير اختي لاباس؟ الله يبارك فيك، الحمد لله. نشكر وسعادة العلاوي. مرحبا، نهاركم مبارك. الحاج كل شيء بخير. شكرا، بارك الله فيك. الله يكرمك، الله يطول عمرك خويا. جميعا. الله يرحم الوالدين. عندي ترومبوز سوبرفيسيال، واش ما عندها حتى شي علاقة مع ساعة النحل؟ لا، تقولي ترومبوز سوبرفيسيال فين البلاصة؟ رجلي اليمنى. هو لسعة النحل مهمة جدا، علما أنه لسعة النحل الفلويديفي تتجري الدم، ما تتخليش جمد. 1 2 أنه تندوروا الجنبات وتندهنوا بزيت الزيتون
على المكان، ولكن خصنا 100% نباتي، ما نعيشوش حيواني. علاش؟ لان الكبد تيتعب، والكبد خصو يرتاح باش يعاود يبني لنا القنوات الدمويه من جديد وجديد، ويعطينا نشاط تاع القنوات الدمويه. علما انه كل ما هو حيواني يبياج، تيعاود يشد لنا الكالسيوم، لا فيزيولوجي دو كالسيوم، وتيشغلها. الوغ كو حنا خصنا كل ما اشتغلنا بنشاط نشاط متميز غادي يخلينا الدم تيجري. ونورمالمون 3 اون موين دو 3 موا، واحد متوسط زمني ديال 3 شهور يمكننا باذن الله نتغلبوا على هذا الثرومبوز سوبرفيسيال. مادام سوبرفيسيال تكون خفيفه ان شاء الله، ما يكون بس. نعم، ما يكون بس. سي عبد القادر، ممكن استعمال الحجامه استاذ ولا لا؟ هو الحجامه مزيانه، لا بالعكس. انه الشيء اللي ما كملناش قبل الفاصل هو ان هي ربما كاين امراض معينه يعني ضروريه فيها مثلا، ولكن كنشوف انا كاين اللي واحد من بعد واحد المده معينه يعني مره تيمشي وتيدير الحجام واخا ما عندوش شي مرض معين. لا يعني وهي ممكن ندخلوها في باب التنقيه ولا وديال الدم ولا لا؟ هي تنقيه، هو العنوان الكبير اللي خصنا لابد نتكلموا عليه على الحجامه. انه نعم. إذا أول شيء هو الحجامة أسلوب تنقية، لأنه كثير من الرواسب، هذا كله معروف طبيا. الرواسب اللي تجي وتتجلس في القنوات الدموية أنه تتبدأ تتخنق القنوات الدموية وتتقلل لو ديبي، يعني حتى لو كان المجرى ديال الدم غادي يمشي عادي تبدا تيمشي ممكن قل من 5%، ممكن قل من 10%. وهنا تنحسوا على انه الدم ما تبقاش يجري بشكل صحيح، وهادشي يقدر يعطينا اون هيبرتونسيون بشكل اللي حنا ما غاديش نحتاجوه، ما عندنا ما نديرو به. لذا انه فالحجامه ملي تنجيو في الجنبات ماشي في الوسط تعالى في الجنبات ديال المكان اللي فيه داك لي ترومبوز، وتنديروا حجامه مزيان يديرها متخصص، وتنحسوا على انه القنوات الدمويه تتفرغ بطريقه ذكيه جيده باذن الله. طيب ناخذ اتصال حنان من القلعه هذه المره. السلام عليكم حنان. السلام. السلام دكتور. عليكم السلام. انا عندي التهاب وبغيت نسول الدكتور واش الزعتر مطحون ولا لا في الماء؟ التهاب فين؟ في النيف ولا في الودن؟ لا في المصارن. مزيان. تبارك الله عليك، هكا خصنا نبدا نتعلموا ونخمموا. الالتهاب مزيان تديرو مطحون وتديرو في الماء مغلي، تخليه 4 ساعات تصفيه وتزيدوا العسل وتاخذوا كل ساعتين كاس كبير 7 حتى 9 مرات في النهار. والبصله عافاك الدكتور واش شحال من مليتر في الماء؟ هو البصله كاين اللي تجي معاه بالنسبه للالتهاب تاع الامعاء، وكاين اللي تدير له اسهالات وعياءات. فاللي فمزيان الا كنتي تتصبر غير خذها، غادي تاخذ تقريبا 20 غرام ديال عصير البصله في كاس كبير تاع الماء مغلي. الكاس كبير تقريبا تيهز 200 غرام ديال الماء. اذا بالنسبه للاكل اللي قلتي باش نقطعوه، واش ما نبقاش ناكل نهائيا غير الشوربه ديال العسل ولا ملي تبرا غدير لنا الزرده نباتيه 100%. ما نبقاش ناكل نهائيا غير في هذه الفتره ديال العلاج تقريبا عندك عام ونص تقريبا. واحد كاين متوسط زمني بين 3 شهور و6 شهور، وكل ما كان الامعاء عيانين بحال الكرون مثلا تناخذوا وقت زياده، ممكن 6 شهور، ممكن سنه، ممكن نمشيو حتى سنه ونص، ولكن باذن الله تكون اعاده بناء الامعاء. وهذا المهم، علما انه الامعاء اللي تيهلكم هما الحيواني، واللي تيقويهم هما بحال هاد المواد ديال الزعتر اللي تناخذوا والشيح مثلا، حيت فيهم عندهم ان بوفوار سيكاتريزون، تيجمعوا الا كانت شي جروح، عندهم لو طانا فتيعاودوا يبنيو البناء تاع لا ميكوز انتستينال. واللي جميل جدا هو انه ملي تنديروا لا كولوسكوبي، داك الكاميرا من المخرج ملي تنديروها بكل 3 شهور تلقاو مصارن تيخرجوا من داك الكحوليه والخنز والوسخ والحبوب والقيح الى مصران تيكون جميل جدا، غوزي، والدم تيمشي مزيان ورقي، وما فيه لا جروح لا بطول لا بوليب لا والو باذن الله. واضح حنان؟ لا نعم تفضلي. بالنسبه للفيل ديال ماشي ديال المغرب، واش نقدر نستعملو ديال اوروبا؟ هو عندنا خاصيه في هذه البلاد المباركه خصنا نحمدوا عليها الله. لا بحكم غالي. لا ما تفكرش هكذاك، فكرت العالج. انا مثال تاخذ العسل ديال المغرب، خذ مثلا الخزامه او الزعتر ديال المغرب واخا،
ذوقوا وذوق. وخليني نكملها بنتي بعدا باش نعطيك المعلومه والفائده. ملي تاخذ العسل ديال الزعتر او الخزامه ديال المغرب، ذوقوا وذوق ديال اوروبا، زعتر او خزامه، هما عندهمش الشمس بحال اللي عندنا حنا، والتربه ديالنا احسن منهم، فالجوده ديالها تذوقها وتتبان لك حتى فوق الجرح او ملي تديروا في العينين. النتائج ديالو كبيره متميزه. خدمه بالعسل ديال المغرب شهر احسن من 3 شهور ديال العسل ديال برا، والفوائد ديالو كبيره. الاخر تيبقى مازال حامض، وغالبا لا ماتوريتي ديالو ما تتمش بالشكل المطلوب لانه ما عندوش الجود ديالنا لا الشمس ولا التربه. وهكذا تلقاو على انه كل ما خديتي ديالنا مرحبا، ما لقيتيش خذ ديال برا. الملكه شحال ثمنها دكتور؟ تدوز للمركز وخذوا من تما. شحال الكميه؟ تاخذ 60 غرام في الكيلو. شحال العمر ديالك؟ 26. 26 عام تبارك الله. اذا عندك 60 غرام تديرها في الكيلو، تتخلطها مزيان. وما تنساش انه ديما الغذاء الملكه في العسل ما خصهاش تبقى اكثر من شهر ونص، لانه النسبه، حيث الماء اللي كاين في العسل هو ماء مربوط بمكونات العسل، تنسميه اون اوليي، ماء مربوط بمكونات العسل ما تيتبخرش. اما الماء، نسبه الماء اللي كاينه في الغذاء الملكات ممكن 25% واكثر، انه هي ممكن تبخر. لذا انه ملي تنديروها في العسل انه ممكن انه داك شويه الماء مع الاسبوع الاول الثاني الثالث ممكن حتى شهر ونص ممكن انها تصبر، ولكن ابتداء ممكن تبدا تكور وشويه المذاق ديال العسل يقدر يتبدل، لان ذاك الماء يقدر يغير شويه من العسل. لذا انه تنقولوا للناس بخصوص في اوروبا خذوا كميات محدوده، وديما العائلات هما اللي يجيو ياخذوا لكم كل 3 سيمانات 4 ويعطيوكم الكميات ديال العسل بشكل منظم وباش تبقى الجوده عاليه. وبالنسبه للسبانه دكتور هي شكون هو؟ السبانه بين الصباع. غادي تاخذ شويه د الماء ياك، غادي تاخذ شويه د الماء دير فيه البصله، خل التفاح وشويه د المرجان تخشي فيه رجليك. المرجان تنشربو انا ماشي مشكله، شربو ودهنوا على رجليك. شكرا. وفي الاخر جيت ناس ديال عسيله سيمانه جوج ما تتبقاش. شكرا. ما يكون باس. السلام عليكم. شكرا لك، شكرا على تواصلك معنا. غادي ناخذ اتصال ديال رضوان هذه المره. السلام عليكم رضوان. وعليكم السلام ورحمه الله. اخ خير الشريف. الله يبارك فيك، مرحبا. الله يكرمك، حياك الله دكتور. الله يحييك، ما شاء الله عليك، الله يحفظك. بارك الله فيك. ونسولك دكتور الله يجزيك بخير، عندي الزوجه ديالي تبلغ من العمر 19 سنه. مرحبا، الله يحفظكم. الحمد لله. ولكن عندها مشكل في الركابي والرجلين تحت. يلا بداو كيبان لنا داك لي فاغيس، داك العراقات الصغيره اللي كيبقى فيهم شويه الدم. اييه. وملي كتمشى بزاف كنخرج انا غير سبور ولا شي حاجه كتمشى بزاف كيتعيا كيبقى يعطيها الحريق في ركبتها. درتي شي وليدات ولا مازال؟ لا مازال الحمد لله مازال. الله يحفظكم. شوف، اولا المراه متى تكون حامله ممنوع الحجامه. لا ما حاملاش الحمد لله. ثانيا متى تكون بحرا ولدات لاكوشمون بحرا وضعات انه ممنوع الحجامه. تنقول انا القاعده عندي هو 3 سنين من بعد لاكوشمون، 3 سنين خصها ترتاح المراه باش تعاود ترجع القوه ديالها والنشاط ديالها والحيويه ديالها. ثانيا انه مادام انه ما كاينش حمل ممكن دير حجامه خفيفه واحد 3 نقاط 4 في قريب المكان اللي عندها فيه هذا المشكل ديال لي فاغيس. ثانيا دور دونك مره كل 40 يوم، ممكن مره كل 45، ممكن ديرها غير مره واحده حسب الجهد والنشاط والقوه ديالها. فلا بدا تشوف واش عندها ما عندهاش فقر الدم، واش لا طونسيون مزيانه. ثم غالبا حتى العنصر ديال لي زاناليز سونغين اللي تنطلبوا مزيان يكونوا حاضرين، من خلالهم تنعرفوا. حاجه اخرى انه قلنا تغلي شويه د الماء، دير فيه شويه د البصله، خل التفاح وشويه د المرجان، تخشي فيه رجلها 3 د المرات ودهنوا. والبلاصه اللي فيها لي فاغيس دهنوا بزيت الزيتون، وكل ما كانت زيت حايله مزيان تنديروا فيها 20% ديال زيت السانوج وتندهنوا وتنربطوها بشي توب مزيان. نربطوها بالمعدنوس تا هو مزيان، عنده ان بوفوار اوكسيجينو فتيحاول ينشط المنطقه تما باش الدم انه يتحرك بشكل صحيح. ولا ساعه النحل بلا ما تقصحها بزاف وما تقرصهاش انت، من الافضل ديال العياده
باش ما تقصحاش، ما كاينش شي حسابات بيناتكم. نعم. يلا قرصها في 3 نحلات 4 على المحيط تاع المكان، نهار نهار لا. الناس الغالبيه اكثر من 3 4 اللي تبعوا معنا اقل اون موين دو 3 موا، متوسط زمني ديال 3 شهور الحمد لله بداو تيخويو داك العروق والحمد لله الناس ارتاحوا. واش هما مشكل دكتور هذاك الترتيق في الركابي، واش هما عندهم مشكل في داك الشيء؟ لا الترتيق عنده موضوع اخر، عنده علاقه مع المفاصل. كاين اللي عنده المفاصل انه ما نشطينش، فتكون التهابات، فتقرصون بالنحل تربطون بالمعدنوس تعطيو نتائج مزيانه. وديما نولفوا زيت الزيتون على الريق، راه عطات نتائج مهمه لا في ليفاليس ولا في الترتيق ديال المفاصل. وكثير الناس من بعد 3 شهور الارتروز اللي كانت مكلفاهم مشاكل لا في اليدين ولا في الرجلين، 3 شهور الاولى 20% حتى 25% ديال المشكل ديال الالم ما بقاش. بمعنى انه العمليه ديال الاساليب البسيطه مهمه. حنا عندنا الحديث النبوي ماذا يقول في عليه الصلاه والسلام؟ خير الاعمال ما دام، وان قل الوقايه خير من العلاج. هذه اساليب بسيطه داوموا عليها تكونوا في احسن حال. نعم ما يكون باس. شكرا دكتور. رضوان مرحبا، الف مرحبا. شكرا لك. موضوع ديالنا هو موضوع الحجامه. دائما يمكن لكم طبعا انكم تطرحوا الاسئله ديالكم من خلال الاس ام اس على الرقم 5566 ديال الدراهم تتساءلوا انكم تصلوا بنا مباشره على ارقامنا الهاتفيه 0522 36 10 36 او 0522 36 05 36، كذلك عبر الاس ام اس على الرقم 5566. واس ام اس يقول لك السلام عليكم اختي امينه، انا عندي العروق خارجين ليا في سيغاني وبداو كيخرجوا ليا حتى في الفخاد ديالي، وبغيت نعرف واش الحجامه غادا تنفع معايا مع العلم انني عندي 23 سنه. 23 سنه ممكن ديرها مادام كاينه حاله خاصه، بشرط ما تكونش ما يكونش فقر الدم وتكون لا طونسيون مزيانه. العنصر تاع لي بلاكيت هذا من التحاليل اللي تنديروا الناس اللي عندهم لي بلاكيت نازلين، بالخصوص اللي عندهم نازلين، خصوص اللي عندهم نازلين بزاف، هذيك حاله ومع ساعة النحل والمساج ان شاء الله الجسم انه تلقى النشاط ديالو والخير ديالو باذن الله. طيب سؤال تيقول لك السلام عليكم، انا ساره من الدار البيضاء، عندي روماتيزم في الدم، واش الحجامه غادي تكون مفيده ليا؟ وشكرا بزاف على هذا البرنامج مفيد بزاف. شكرا لك ساره، ولكن خصنا بعدا نعرفوا السن ديالك. هو الحجامه عطات نتيجه مهمه، فإلا ما مزوجاش والسن ديالك فوق 25 سنه تجاوزا نقدروا نديروها. حتى الا كانت 16 17 سنه تجاوزا، بحال بنيته عندها العمى 18 سنه وعاشت ازمه كبيره والعوينات دونك مشى لها النظر، ومدينا لها الحجامه وخدينا الاحتياطات اللازمه، فالحمد لله كانت نتائج كبيره. فممكن نديروا لك حجامه ومزيانه للروماتيزم. والعنوان الكبير ديال العنوان الكبير في نجاحات الحجامه هو في الروماتيزم بزاف. يكون بولي ارتريت روماتويد اللي هو حالات قصوى، او يكون ارتروز، ولا يكون حالات ديال اغني. هادو الحمد لله الحجامه نجحت بشكل كبير، بالعكس ديرها غير يعطينا التحاليل نشوفوهم وما يكون الا خير. ان شاء الله. ناخذ منيا على الخط. منيا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. صباح الخير امينه، لاباس؟ صباح النور الحمد لله. صباح الخير دكتور، الله يجازيك بخير. شكرا. الله يبارك فيك. الحمد لله. السؤال ديالي يا دكتور، نعم. انا هادشي اللي وقع لي مور الولاده. دابا عندي التربيه عندها عام ونص. المهم بدات كطلع لي لا طونسيون، ودابا الحمد لله مع الريجيم وداك الشيء ولات 14 على 9 دائما. بارك الله عليك. مرحبا. ربي يخليك يا دكتور. السؤال ديالي يا دكتور هو انني دابا نقصت في الوزن بزاف، طحت بزاف من 100 كيلو دابا كدا وقولوا 70، طحت بزاف في الوزن. والمشكل اللي عندي يا دكتور هو انني كنسخف بزاف، درت التحاليل ودرت كل شيء ما خرجت عندي حتى حاجه. كنسخف بزاف وعندي سميتو والشهيه قلت لك ما عنديش. والمشكل اللي عندي بزاف هو انني ملي كنكون كناكل الماكله يلاه كنبدا كناكل غير كتهبط لي الماكله الدات ديالتي، كتنمل الدات ديالتي كامله، ومره كتجيني بحال شكل الصهده كتطلع ليا كامله، كنخاف منها كتخلعني. غادي نعطيك 4 الورقات غادي تعمرهم ليا. نعم اخويا. الورقه الاولى هو الماء مغلي. الورقه الثانيه هي الخضار، خضار وفواكه ما طيبينش، عصائر. نعم. الورقه الثالثه فيها الطاجين د الحوت.
نعم. وكاين يكون طاجين بلدي على الطريقه ديال الهدى اليداري. نعم شكرا دكتور. وعندك الوقعه الرابعه هو غادي تاخذ المنبتات. نعم. هادو غتلعب بهم كما بغيتي، كليتي وما هضمتيش شرب الماء مغلي. نعم. ما تشربوش، بغيتي تشربوا شويه قبل ربع ساعه وشربوا مع الماكله، الماء مغلي من بعد الماكله. ثانيا عندك المنبتات يكون عندك نص كيلو حتى الكيلو في النهار، هذا غادي يعطيك واحد الوزن، واحد النشاط، واحد القوه. نعم. الو عندك الغداء الطاجين والعصائر، هادو خدم لي بيهم غتلقى راسك انك متميزه جدا. نعطيك قاعده اللي ممكن تحرك ريستورون على قدو، اللي جا طبوزي يرتاح، واللي جا عنده العياءات غادي يكون متميز، ولكن الله يرحم والديك نظام وتميز وعطينا خبر. نعم نعم. بالنسبه كتجيني حتى الدقه، درت تخطيط ديال القلب ودرت ديال العروق، ما خرجت عندي حتى حاجه، ولكن كيجي عندي ضيق في التنفس، ما عرفتش علاش، حيت انا اصلا عندي توتر عصبي. ضيق التنفس غادي تاخذ زيت الزيتون إترو، تروح فيها 100 غرام ديال الثومه مقشره، تقطرها وتشربها عده مرات في الاستعجال ملي تيجيك ضيق التنفس، وفي الصباح وعشيه ومني تجي تنعس استعملهم. وحاول دير قويلب ديال الثومه مشويه، مهمه في المناعه، حتى الا كان شويه العصب صلي 2 ركعات وطول السجود، مهم جدا. واعطينا خبر، وتا حاجه ما تجي عجاله، فلا حاولوا نركزوا العمل وغادي يكون التميز. وداك ليطرو ديال الزيت شحال ندير فيه ديال الثومه؟ 100 غرام. 100 غرام ديال الثومه معصوره. ومن بعد 5 اسابيع حيد الثومه، طحنها وزيدها في الماكله باش ما تضيعش. مزيان دكتور، شكرا الله يحفظك. شكرا لك، شكرا على اتصالك بنا. ناخذ اتصال ديال أميمة. السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا. اهلا وسهلا، الله يبارك فيك. كي داير الدكتور ديالنا؟ مرحبا، نهاركم مبارك. الله يبارك فيك، صافي بليزير نكون معكم اليوم اون ديريكت. مرحبا أميمة. الله يحفظك. بغيت غير عندي مشكل، انا عندي 48 عام. تبارك الله. عندي ديما دي شوت دو طونسيون، ديما تيكون عندي شوت دو طونسيون ولانيمي. عندي لانيمي ديرنييرمون دي زاناليز، كانت عندي لانيمي، دابا نتبع التريتمون ديالها. وعندي لي باريس يلاه يبانو، يلاه غيبداو يبداو. وعندي الام ديال المفاصل، كنكون نكثر البروك ولا تنتمشى بزاف، تيكونوا لي دولور زعما صعاب بزاف، قبح بزاف. قلتي شحال عندك من عام؟ 48 تبارك الله. كاين شي وليدات؟ عندي 2 وليدات. الوغ شوف، ديما يكون عندك كاس كبير د الماء مغلي فيه شويه القرفه، شويه سكينجبير، وشويه عرقسوس، هادو رسميين، مع معلقه د العسل ومعلقه حبوب اللقاح. ما كاش حبوب اللقاح ديال طلع النخيل مع البروبوليس. وانا عندي شويه السكر، بعض المرات كيطلع شويه. واخا تبع ليها شي واحد 3 سيمان. الا حسيتي بالسكر تيطلع، خذ له زيت الزيتون على الريق، وزيت الزيتون حاول تاخذها بوحده او رقد فيها شويه القرفه مزيانه، السكر تتهبطو، ومزيانه لا طونسيون تطلعها مزيان. فحاول تبع لي زيت الزيتون، رقد فيها العواد ديال القرفه او طحنها، خذ 3 معالق على الريق، خذ لي هاد الشوربه 7-9 المرات في النهار. خفتي من السكر، خذ عسل الزكوم مزيان المانيو السكر، خذ عسل زنتست ديال المرموشه او مزيان المانيو السكر، زيد له شويه الغذاء الملكات واحد 70 غرام في الكيلو، او خذ عسل الدغموس، هو قليل بزاف ولكن الا لقيتيه خذو. وحاول تستعمل حبوب اللقاح، راه مزيان المانيو السكر، مزيان طلع النخيل المانيو السكر. كيفاش نستعمل هاد الحبوب ديال معلقه كبيره تقريبا 7-9 غرام في كاس كبير د الماء اللي فيه العسل، وداك العشاب اللي قلت لك عرقسوس مع سكينجبير والقرفه، وتصفيهم وتخلط العسل وحبوب اللقاح وتشربهم 7 كيسان في النهار، كل مره كاس. ملي تشربوا ملي تبغي كاس اخر جددوه في البلاصه استعملوه وشربوا. هذوك بالنسبه للالم المفاصل ياك؟ بالطبع نعم، حيث الالم المفاصل القاعده هما 3، هو انه تيخصنا نضبطوا الالتهاب، متى تنقيو القنوات الدمويه وتنشطوها الالتهاب بدا تينقص، تنجدوا الدوره الدمويه عن طريق الحجامه والنحل، وتنديروا دي كاتابلازم بحال مثلا في المعدنوس او لي شو تيكون فيه الكلوروفيل وتيكون فيه مواد جيده دي زونتي اوكسيدون، هادو تيتوغلوا في داخل الجلد وتبداو يحيدوا داك العياءات عن طريق التنشيط، وتيكون الامر مهم. وهذه كلها اشياء غير قيدوها وتستعملوها. ملي تستعملوها بطريقه جيده 3 شهور، هذه وثيقه علميه
حاولوا تكلموا بها بعضياتكم، عددوا. مثلا لقينا مثلا في السكري عن طريق زيت الزيتون من جهه والماء والبصل من جهه ثانيه والطاجين الحوت. كاينين سيده 82 عام نجحت في السكري وتلفت الطبيبه في فرنسا في باريس. وكثير دابا عندنا هاد النجاحات كثروا. انا نتكلم على اكثر من 200,000 حاله اللي نجحوا وتيجيونا وتيتكلموا. هذا فخر لهذه البلاد، لانه مواد طبيعيه وجديه وجيده ومألوفه وسهله وغير مؤذيه. هذا كله خير في النجاح وهذا كله تميز. مرحبا بكم. الله يخليك دكتور. الله يخليك، كان ممكن واحد السؤال اخر عافاك. مرحبا تفضل. غير الوالد ديالي عنده ميتاستاز. الله يحفظه. عنده تيومور في البروستات. الله يحفظه. عنده ميتاستاز. ديجا دار لوبيراسيون هذا، دابا كيدير لا شيميوثيرابي ولا راديوثيرابي. بالله. بغيت شي وصفه اللي تقدر تعاونوا غير باش تقول. جاني واحد من بلجيكا عن طريق هذه الوصفات. عن طريق هذه الوصفات تبارك الله، مني نشرناها عن طريق هذه الاذاعه المباركه، اقل من 3 شهور 90% ديال المرض ديال البروستات تمشى. اذا اش تنعطي كاس كبير ديال الماء مغلي وتندير فيه عصير البصله 30 غرام ومعلقه كبيره ديال عسل الدغموس فيه 100 غرام ديال غذاء الملكات 9 المرات. عصير البصله والعسل وكاس كبير ديال الماء مغلي 9 المرات. وحيواني ممنوع والخضر ما طيبينش. 3 شهور الاولى تتكون نتائج بدايه، وخصنا نكملوا السنه كامله باش نحميو الجسم ونحميو انتشار السرطان من البروستات الى العظيمات، او الله يحفظ تيمشي للمصارن او تيمشي لبلاصات اخرى بحال البنكريا. فوالا تيمشي للبنكريا ولا الكبد، يمكن يمشي للرئتين. فهذا الاسلوب الوقائي اساسي، دليل على انه اللي تيقول كل شيء ما عندهم عقل وما كاينش علم. العلم هو متى نوقفوا على كل حاله بحالتها وتنعطيو تغذيه بالميزان وبالقدر المألوف المطلوب، وهكذا تنحسوا على انه يمكننا نحققوا نجاحات. كلهم نجحوا في السرطانات في اوروبا عن طريق الوصفات اللي ذكرنا، كلهم حيدوا المواد الحيوانيه وكلهم تبارك الله عليهم خرجوا من هذه القوقعه ديال كل شيء. بالعكس قالوا الخضره ما طيباش، افضل ما كاين الطيب والمقلي والمعلبات كلهم زباله وكلهم سرطانيين.